عاملين اليوم كوسة بلبن، بتحب سخن لك جنبها رز ولا برغل؟ انت مين؟ ما نفوتك لهون؟ صح انت بتعرفها لأم علي؟ أم علي؟ ايه بعرفها منيح لأم علي. أنا علي. أهلا وسهلا. بيطلع لنا فنجان؟ يا سيدي انت مو بس بيطلع لك فنجان، بيطلع لك ركوة خاصة لإلك مع طقم فناجين كمان. ماشي وانا قبلت بس على شرط. اعملي فنجانين وتعال نشربهم سوا. فايتي هيك على اللس مثل الحرامية، لا حس لا نفس. شفتك وقلبي صار يخفق خفق. انت ابصر بشو بتكون شارد. بدك تعرفي بشو كنت شارد؟ يعني إذا بنرجع مأخرين ولا بنرجع بكير، أنتو شو بتفرق معي؟ يي على هالنسوة، نسيت أم علي عم تستناني، بدي روح ساعدها بالكوي.